ياخد لون حلو كده معايا زي ما انتوا شايفين كده. وبنزل بقى بالبيض 3 أو 4 بيضات، رشة ملح، فلفل أسمر، وبسيبهم بقى كده مع بعض مع رشة من الجبنة الموتزاريلا. أحلى فطار تعملوه، سهل وسريع وطعمه روعة. مخدش من مجمعه لكم النهارده كام اكله كده سهله وسريعه وتنفع ايام المدارس وغير المدارس، تقدري تحتفظي بيها في الفريزر وتطلعيها على التسويه على طول. هعملها النهارده مقادير ان شاء الله تكون موجوده في كل بيت وباسهل وبابسط طريقه، وان شاء الله النتيجه هتبقى احلى من الاساسيه باذن الله. يلا كده نسمي الله ونشوف عملنا ايه النهارده. الاول عندي كده كيلو من اللحمه المفروم، بنزل عليهم بحوالي 4 أو 5 بيضات، 4 أو 5 بيضات. وبكون محضرة البهارات بتاعتي. أهم حاجة في الهمبرجر بنجيب كيس خلطة الهمبرجر من عند العطار، دي أهم حاجة في الوصفة بتاعتنا بنحطها مع البهارات. بنزل بمعلقة مستردة، وبعد كده بنزل بالبهارات بابريكا، فلفل أسمر، كيس خلطة الهمبرجر اللي قلتلكوا عليه. تمام. واهم حاجه ما ناخد بالنا من الملح عشان الكيس ده اصلا فيه ملح وفيه كل حاجه. فلفل اسمر، معلقه كده من الدقيق، وبنزل بحوالي نص معلقه صغيره من البيكنج باودر. تمام. وبكون محضره تمن كيلو، يعني تمن اللي هو نص الربع، بكون غسلاه كويس ونقعاه في ميه سخنه لمده ربع ساعه، وبصفيه كويس وبعصره وبنزل بيه على الهمبرجر بقلبهم مع بعض. بعد كده بجيب عندي الكبه، بنزل بنص الكميه وبضربها كده ضربه كده لمده دقيقه، الانسجه كلها تبقى واحده. هوريها لكم دلوقتي، هيطلع زي بتاع بره بالظبط، الطعم احلى طبعا، وهتشوفوا النتيجه في الاخر الطعم هيطلع روعه. بقلب بقى كده كويس بالكبه بتاعتي مده دقيقه او دقيقتين، وهوريكم النسيج دلوقتي بعد ما بنخلطه كويس في قلب الكبه. دي اهم حاجه، خطوه مهمه، ما عندكيش الكبه بايديكي وهتفضلي تقلبي فيه لغايه تدعكي كده فيه وتقلبي فيه لغايه ما يديكي نسيج واحد، هوريهولك دلوقتي. تمام. بصوا كده كله هيبقى نسيج كده واحد ما شاء الله. ادي هنا الكميه بتاعتي كده كلها، بصوا ما شاء الله. طبعا بنحضرها في زي ما شفتوني في اول الفيديو، بحضرها وبحطها في الفريزر على الاستخدام على طول. دي كده اول وصفه. دي بقى تاني وصفة برضو سهلة وحلوة وتنفع للمدارس، شاورما. هعملها معاكم في الفرن وهتطلع ان شاء الله روعة، سهلة كده وسريعة ومش هتاخد مننا وقت خالص. تنفع للمدارس، تجهزيها برضو على التسوية. من الوصفات اللي الأولاد بتحبها، وتنفعك طبعا أيام المدارس والله بإذن الله. يلا كده نشوف عملنا الشاورما الحلوة دي مع بعض ازاي. عندي الأول كده حوالي كيلو من صدور الفراخ، بكون محضرة طبعا عندي الفلفل الألوان و2 طماطم، مش شرط فلفل ألوان، لو فلفل أخضر تمام، والطماطم تكون عندي جامدة. تمام. الأول كده ببدأ بكيلو من صدور الفراخ وبقطعها شرايح زي ما انتوا شايفين كده. بجيب كيلو من البانيه وبقطعه شرايح بكل سهولة. تمام. بخلص بقى هنا عندي الكميه بتاعتي كلها زي ما قلت لكم، الطماطم تكون جامده عشان ما تنزلش ميه في قلب الصينيه، ومش شرط فلفل الوان، ممكن فلفل اخضر عادي، فلفل الاخضر بتاعنا العادي. تمام. بخلص بقى هنا عندي الكميه بتاعتي كده كلها بكون تمام كده. بصوا تقريبا كلهم مقاس واحد تقريبا. بنزل بقى كده عندي في البوله بتاعتي فيها عصير ليمون، 2 ليمونتين 3 كده معصورين، 3 4 معالق من الزيت، زيت زيتون يفضل او اي زيت عادي. بنزل بقى بهارات فراخ، توم باودر، بصل باودر، من كل حاجه معلقه صغيره، بابريكا، حبه شطه صغيرين اختياري، فلفل اسمر، من كل حاجه معلقه كبيره معلقه صغيره زي ما قلت لكم. بقلب بقى كده البهارات مع الزيت والليمون، بقلبهم كويس قبل ما انزل بيهم، قبل ما انزل بالشاورما بتاعتي. بقلبهم بقى كده مع بعض كويس، وبسيبها كده ايه شويه كده حتى ربع ساعه كده على الاقل. بجيب بقى هنا عندي صينيه، بنزل الاول بالشاورما، وبعد كده بكون محضره الفلفل الالوان
والطماطم زي ما انتوا شايفين كده، رشة كده من الزيت، معلقة من زيت الزيتون، حبة بهارات برضو كده على الوش، فلفل أسمر، توم باودر، بصل باودر، بابريكا، رشة كده على الحاجات دي كده قبل ما ادخلها الفرن. دي اسهل طريقة للشاورما وهتطلع معاكم حلوة، وان شاء الله يعني طبعا مش هتلاقوا فيها مية خالص. تمام. هندخلها الفرن لمدة نص ساعة او اقل. تمام. يعني من نص ساعة لتلت ساعة كل واحدة حسب الفرن بتاعها. ببهر كده الشاورما قبل ما ادخلها الفرن. تمام. زي ما قلت لكم مش هتاخد وقت خالص. طبعا ده فلفل حار، طبعا ده اختياري. وبدخلها الفرن على الشكل ده بالظبط، يعني تلت ساعة أو نص ساعة ل5 دقايق هتطلع بالشكل القمر ده. بصوا ما شاء الله، شكلها ما شاء الله تحفة. بصوا، حاجة كده سهلة وسريعة، ما خدتش مننا وقت، وصحية جدا. تمام. بكون محضرة العيش السوري بتاعي أو أي عيش، وبعمل أحلى بقى سندوتشات. طبعا زي ما قلت لكم تنفع للمدارس وتجهزوها على التسخين بس. بنزل بقى هنا كده بخيار وكابوتشا والصوص طبعا اللي هو المايونيز على الكاتشب، وبنزل بالشاورما وعلى الجريل بحطهم. تمام. عايزه اقول لكم احلى سندوتش شاورما هتاكلوه ولو عملتوه بالطريقه دي. ما خدتش مننا وقت وصحيه جدا، وبرده حاجه كده زي ما احنا متعودين، سهله وسريعه. بصوا السندوتش بيتلاقي ثواني كده بنعمله. خيار مخلل على كابوتشا على الصوص التحفه ده، وحبه من الشاورما، وعلى الجريل بقى لمده دقيقتين 3 على كل جنب. هوريكم دلوقتي شكلها ما شاء الله. بصوا الشكل، روعه روعه وطعمها رهيب ما شاء الله. من احلى الوصفات اللي ممكن تجربوها للشاورما، حاجه كده سهله وسريعه ومفيش اسهل ولا اطعم من كده. بصوا شكل السندوتش عامل ازاي ما شاء الله. نخش بقى على الوصفه اللي بعد كده. هنا عندي حوالي كيلو من صدور الفراخ. بجيب صدر كده كامل وبقطعه قطع شرايح، قصدي طويله زي ما انتوا شايفين كده. بكون غسلاه كويس بالملح والليمون والدقيق ومصفيه، وبقطعه شرايح طويله زي ما انتوا شايفين كده. دي اسهل طريقه نعمل بيها الوصفه بتاعتنا النهارده. تمام. بكون غسلها كويس ومصفياه وبقطعه شرايح طويله بكل سهوله. هوريكم الشريحه لازم تبقى ولا هي تخينه قوي ولا هي رفيعه قوي. واجيب بقى هنا عندي حوالي كوبايتين كبار من الدقيق. بنزل بقى عليهم توم باودر، بصل باودر، بابريكا، فلفل اسمر، حبه شطه صغيرين، نص معلقه صغيره من الملح. وبنزل عليهم ب2 بيضه. طبعا اكيد عرفتوا انا بعمل ايه. على فكره دي انا مجمعه لكم كام وصفه، كل وصفه احلى من التانية، ودي الوصفه الاساسيه لكل اكله. يعني ده ناجتس بتاع الشركات، بس احنا بقى هنعمله اطعم واحلى. بننزل عليهم بكوبايه كده من الميه، وبقلب بقى كده كله مع بعض كويس. وبجيب بقى عندي البانيه، الفراخ قصدي اللي انا قطعتها، وبسيبها شويه في التتبيله دي. بعد كده بروح جايبه الدقيق، حوالي كوبايتين من الدقيق، رشه من الملح، فلفل اسمر، بهارات بيضه لو عندكم، بتدي طعم حلو قوي للدقيق واي اكله حلوه، اللي هي البهارات الصيني. بقلب بقى كده الدقيق قبل ما انزل بيه بالفراخ، بقطع الفراخ. طبعا الخلطه الاولانيه دي هي دي اساس الوصفه بتاعتنا. بصوا ما شاء الله ماسكه فيها، ماسكه في الفراخ بتاعتنا. يا دوبك بس كده اقلب بس بالدقيق، وهوريكم شكلها دلوقتي. بصوا اللهم بارك، هتطلع معاكم احلى من بتاكلوها من بره. بصوا شكلها عامل ازاي
ما خدتش مننا وقت خالص، حاجة كده سهلة وسريعة وبرضو تنفع للمدارس. ودي الوصفة الأصلية، جربوها، طعمها روعة. بصوا شكلها عامل ازاي. يلا بقى كده نخش على الوصفة اللي بعديها. بصوا بقى احلى طاسة بيض بالهمبرجر هتعملوها، الهمبرجر اللي احنا عملناه في اول الفيديو مع بعض. بصوا بقى الجمال والحلاوة. معلقة كده من الزبدة، بنزل بجيب 2 أو 3 من الهمبرجر اللي انا عاملاه حسب طبعا استخدامكم، وبسيبه يتشوح كده لمدة دقيقة في قلب الطاسة، ياخد لون حلو كده معايا زي ما انتوا شايفين كده. وبنزل بقى بالبيض، 3 أو 4 بيضات، رشة ملح، فلفل أسمر، وبسيبهم بقى كده مع بعض مع رشة من الجبنة الموتزاريلا. أحلى فطار تعملوه، سهل وسريع وطعمه روعة، مخدش مننا دقيقة بالظبط في عمايله. بصوا المنظر، ينفع طبعا للمدارس، حاجة كده سهلة وسريعة. نخش على الوصفة اللي بعد كده. هنا عندي أي نوع جبن عندكم هتنزلوا بيه في الوصفة دي. دي جبنة رومي مبشورة، جبنة تلاجة، لانشون متقطع، مقطعوه كده مربعات. تمام، أي جبن عندكم تنفع في الوصفة الحلوة دي. تمام، كان عندي حبة زيتون، جبنة موتزاريلا. بقلب بقى الكلام الحلو ده كله كده مع بعضه. بقلبهم بقى مع رشة من السمسم وحبة البركة، وقلب بقى الجمال ده كله مع بعضه كده. هنعمل النهارده جلاش بالجبن، بالخلطة اللي انتوا شايفينها دي. عايزه اقول لكم الجلاش اللي بالجبن اخف واطعم بكتير من الجلاش اللي باللحمه وبالفراخ. جربوا الطريقه دي وقولوا لي رايكم. الاول بقى هنا كده عندي بجيب حوالي كوبايه من اللبن. انا عشان هنا عندي عامله صينيتين، يبقى اجيب كوبايتين من اللبن. بنزل عليهم كوبايتين ونص من اللبن، عليهم نص كوبايه من السمنه على الزيت، نص كوبايه سمنه على زيت. عايزه اقول لكم دي بقى التشريبه الاساسيه اللي تقدروا تعتمدوها لاي وصفه جلاش عندكم. يعني لما تعملوا جلاش جربوا التشريبه دي، دي اهم حاجه، هيطلع مورق وطعمه روعه. دي ربع كوبايه من السمنه لو حبيتوا. بنزل عليهم بحوالي 4 بيضات عشان قلت لكم انا عامله صينيتين كبار، فدي التشريبه بتاعت اي وصفه للجلاش. تمام، تقدروا تعتمدوها. بنزل عليهم بحوالي 3 معالق كبار من الدقيق، ملح، فلفل اسمر، وبقلب بقى الكلام الحلو ده كله كده مع بعضه. التشريبه دي زي ما قلت لكم، الجلاش هتعملوه بنفس الطريقه هيطلع معاكم مورق ولا اجدعها فطير. بقلب بقى الكلام الحلو ده كله كده مع بعضه. بكون محضره الجلاش في الوصفه دي. انا بقى ايه، مش هنحط رق ولا الكلام ده كله. انا جايبه لفه جلاش وقطعتها كده بطريقه عشوائيه بالسكينه. تمام، جبت صينيه عندي بدهنها بالخليط اللي انا لسه عاملاه من شويه قدامكم، وبجيب عندي نص لفه الجلاش بعد ما قطعتها حلقات كده صغيره بالسكينه. الناس بقى اللي ما عندهاش وقت، الوصفه دي سهله قوي بالنسبه لكم. بصوا، اظن مفيش اسهل من كده. بوزع بقى كده لفة الجلاش كويس،
عايزين تورقوها براحتكم، بس انا شايفه ان دي اسهل واسرع. بعد ما بوزعها كويس بجيب التشريبه اللي عملتها وبوزعها كده حوالي يعني نص كوبايه من اللي انا عملتها كده، واوزعها على اول وش من الجلاش، حوالي نص كوبايه، حسب ما الجلاش كده ما تلاقيه اتشرب كويس قوي من التشريبه. زي ما قلت لكم التشريبه دي مهمه قوي، تقدروا تعتمدوها في كل وصفات الجلاش بكل الحشوات، هيطلع معاكم حلو ومورق في كل مره. تمام. بجيب بقى هنا زي ما قلت لكم التشريبه، وبحاول اسقي بقى بيها كده الجلاش واحده واحده. بصوا ما شاء الله الصينيه دي عايزه اقول لكم عظمه. واجيب بقى عندي الجبن، خليط الجبن الميكس الجبن اللي عملته معاكم، وبوزعه عليها. بوزعه كويس في قلب الصينيه. ما شاء الله كده. وبجيب طبعا اي حشوه تفضلوها، مش شرط الجبن خالص، مش لازم تعملوا جبن ولا نشوز زي ما انا عملت. اي حشوه تفضلوها، التشريبه دي اللي قلت لكم عليها تنفع في اي حشوه. وبنزل بقى كده ببقيه لفه الجلاش وبوزعها على الجبن، وبسقيها ببقيه التشريبه حوالي برضو كوبايه كوبايه الا ربع. وعلى الوش كده بكون بحط مثلا حبه سمسم، حبه البركه اختياري، بيدوا برضو شكل حلو قوي للصينيه. بحاول اظبطها كده تكون متوزعه كويس. بكون محضره الفرن على درجه حراره 200 بالظبط تلت ساعه، وبروح مولعه الشوايه عليها، ما بتاخدش كتير خالص، يعني في الفرن تلت ساعه مش اكتر من كده. احنا عاملينها رقات خفيفه، مش هتاخد وقت خالص في الفرن، وهتطلع معاكم من بره مقرمشه ومن جوه جوسي قوي وطعمها روعه. وصفه الجبن هنا رهيبه. بس قبليها طبعا بنكون محضرين الفرن زي ما قلت لكم على درجة حرارة 200 تلت ساعة بالظبط، وهتطلع معاكم روعة. دي كانت وصفتنا بقى النهاردة، كلها كده سهلة وسريعة، مفيش أسهل من كده. أتمنى بقى لو الفيديو ده عجبكم تدعموني بلايك وشير واشتراك في القناة. أشوفكم على خير، سلام.